السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى يا ربي تكون في احسن الاحوال وانتم كتشاهدوا الفيديو ديال اليوم. كنرحب بالمتتبعين الاوفياء لقناه وصفات حكيمه الغازي. بالنسبه للوصفه ديال اليوم هي وصفه رائعه جدا ومجربه بمكون بسيط جدا، مكون موجود في اي دار مغربيه وفي اي دار عربيه. بالنسبه لهذه الوصفه راه غادي تهنيكم نهائيا من الكحه الجافه والكحه المصحوبه ايضا ببلغم. وصفه ثانيه نحطها معكم في القناه. ديجا حطيت وصفه اولى ولقيت واحد التفاعل كبير جدا، وحبيت انني نلقى لكم وصفه اخرى حتى هي عندها فعاليه كبيره في القضاء نهائيا على الكحة عند الأطفال وعند الكبار. هذه الوصفة راها فعالة ومجربة جدا، ما عندهاش أي أضرار على الجسم، سواء على الجسم ديالكم أو لا على الصحة ديالكم. مضمونة 100%. قبل ما ننتقل لطريقة التحضير ديال الوصفة، ما تنساوش الاشتراك في القناة بالضغط على الزر الأحمر الموجود في أسفل الفيديو، الاشتراك، وعملوا لي لايك وجيم الفيديو باش يوصل لأكبر عدد من الناس، وبارطاجيو الفيديو باش تعم الفائدة ويوصل الفيديو لأكبر عدد من الناس. غادي نحتاجو في الوصفة ديالنا للفت، كل شيء كيعرف اللفت، مكون طبيعي 100%. غادي ناخدو اللفتة ديالنا، غادي نقيوها مزيان ونغسلوها ونحيدو منها بطبيعة الحال القشور ديالها. راه كلشي كيعرف اللفت. غادي تقشروها، غير تتبعوا الخطوات وتتبعوا الفيديو، راه الشرح واضح جدا وكيشرح نفسي. ما تخافوش منها، راه كتاكلوها واخا ما طيباش. هاد الوصفه خاصكم غير تخدموها بالطريقه الصحيحه، راه غادي تحصلوا على نتائج من اول استعمال. غير جربوها، نصيحه مني لكم، راه النتائج ديالها فعاله ومضمونه من الاستعمال الاول. غير جربوها ما تخافوش، وغادي تقشروا اللفته ديالكم على هاد الطريقه وتنقيوها وتغسلوها مزيان. كما كتشوفوا في الفيديو، غير تبعوا الخطوات، راه ناجحه 100%. من بعد غادي تاخذوا اللفته ديالكم، غادي تحكوها في الحكاكه ديال مطيشه، بهذه الطريقه. غير حكوها ولكن في التحتاني، في هذاك الصغير اللي كيخرج رقيق. غادي تحكوها بهذه الطريقه تتكملوا الكميه اللي عندكم كلها بهذه الطريقه. راه
باش تطلق لكم الوصفه المال اللي كاين فيها. بالنسبه لي انا دقيت السكر العادي، يعني السكر ماشي سنيده، دقيته وضفته على هذه الطريقه حيت ما كانتش عندي سنيده في هاد الاثناء. دقيت السكر ديالي وضفته على هذه الطريقه، يعني خلطته مع الفتة ديالي. المهم الكميه ديال السكر اختياريه البنات، ماشي غادي نحتم عليكم انكم ديروا كميه كبيره او لا قليله، كل وحده والرغبه ديالها واش حبات تعمل. واللي عندها العسل الحر تضيفوا. بالنسبه للناس اللي مراد بالسكري اولا اللي مراد ما يضيفوش السكر، يضيفوا العسل الحر. راه وصفه زوينه بزاف، غير جربوها، راه ما تخافوش منها. راه وصفه مجربه مضمونه، ما عندهاش اي اضرار. سواء هاد الوصفه غادي ديروها للدراري الصغار اللي عندهم، اللي صغار ما كيبغيوش ياكلوا لكم البصله اولا الثومه في هذا البرد، ديروا لهم هذه الوصفه. راه زوينه بزاف في الالم ديال السعال والم الصدر والكحه، ويعني زوينه في هذا الاثناء وفي هذا البرد بالضبط. يعني غادي خليت انا الوصفه ديالي ترتاحت تقريبا ليله كامله، ماشي ليله كامله، المهم نتوما خليوها ليله كامله، انا خليتها ساعتين وطلقات ليا لهذا الماء. يعني نتوما غادي تخليوها حتى تشوفوا الوصفه ديالكم طلقات الماء. انا ما خليتهاش تطلق الماء ديالها كله، لكن طلقات الماء. غادي نوريكم دابا طريقه الاستخدام ديال هذه الوصفه. غادي تاخذوا تقريبا معلقه على الريق ديال هذه الوصفه، غادي تشربوا الماء ولا حب الماء ديال الفتة. غادي تاخذوا معلقه على الريق ومعلقه وقت الا بغيتوا تنعسوا. اما بالنسبه للدراري الصغار غادي تعطيوهم معلقه على الريق ومعلقه قبل الغداء، ومعلقه الى تعشاو يعني. وبالنسبه للكبار يمكن لهم يديروها 2 خطرات في النهار على الريق الا بغاو ينعسوا. راه وصفه مجربه مضمونه، ما عندهاش اي اضرار على الجسم ديالكم. غير غمضوا عينيكم وجربوها، راها فعاله. قبل ما نكملوا معكم الفيديو ما تنساوش الاشتراك في القناه وتدعموني بلي لايك ديالكم باش الفيديو يوصل لاكبر عدد من الناس. شكرا بزاف.